ندير الانستغرام للصغار ولا الكبار، بصح الكبار يعطوا تليفون للصغار. وكيف هادي تما يتفرجوا les audiences خربوجيين. Bonjour، azul fellawen. أنا تلميذة رياش بلقيس، بعمري 6 سنوات، نقرا السنة الثانية ابتدائي، و les fans تاعي أنا يحبوني في انستغرام، واسمي sur le compte انستغرام بابيسا، BABI 2 SA، ماشي un seul S، deux S. Les amis، ما كوش ديروا لي les commentaires. كاكا كنتو تشوفوا les vidéos، كثروا les commentaires. راني حنشوفكم اذا كنت ديروا في les commentaires، راني نشوفوا. أنا بديت الانستغرام quand j'étais le chouchou de la famille، mais pas quand j'étais le chouchou vraiment de la famille. أنا كي كنت le chouchou de la famille كنت نغلط هكا، ماما بدات تصححهم لي، ومن بعدايا وليت نفهم كلش. بصح ماما قالت لي علاش ما نديرهمش في انستغرام باش يعودوا اطفال واحد اخرين يتعلموا وكلش، انايا باش يولوا مخموخين ويعرفوا يقراو ويعرفوا يديروا كلش. انا شكون يخليني المواضيع؟ في الحقيقه هي ماما، بصح انا ساعه ساعه نخطأ، بصح هذاك الخطأ نديرو في الانستغرام، وهكا وليت ندير هاد المواضيع ساعة ساعة انا وساعة ساعة ماما. Les amis، شكون يخدم الشغل ويشطح كيما انا؟ ودوك les enfants fiers de moi، وهكا les mamans يقولوا لي زيدي دير لهم مواضيع، ويقولوا لي les mamans بلي عجبنا، زيدي هذا الموضوع، زيدي هادي. اليوم حبيت نقول لكم يا les amis واحد الموضوع très important، هي l'autonomie. C'est quoi l'autonomie؟ الاعتماد على النفس. انا يا اصدقاء كيف يتعاملوا معايا؟ انا يحبوني ويشجعوني كي ندير المواضيع، يشجعوني، يقولوا لي برافو، ويحبوني بزاف بزاف. اما فيديو اللي نجح هو تاع الثقه في النفس. Les amis، حبيت نقول لكم دوكا حنعلم لولادكم l'estime de soi، معناتها الثقه في النفس. كي يكونوا واحد يقول لهم، يعايروهم، يقولوا لهم سمان، يقولوا لهم مرقه، normal، بصح لازم ديروا الثقه في النفس. انا هوايتي هي الرسم وتانيك المطالعه وتانيك الخبز، بصح انايا نطيب à mon ami. انا واش راني حابه نولي في المستقبل كي نكون كبير؟ انا j'ai pas encore décidé. Il y a autant de choses qui me plaît et j'aime beaucoup beaucoup faire الكيمياء وكلش، j'aime beaucoup beaucoup، surtout la chimie. J'ai été le chouchou de la famille et moi j'aime être le chouchou de la famille، et maintenant je suis la grande chouchou de la famille. Les amis، نحبكم.